السلام عليكم، اهلا بكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. وفي محاضرة النهاردة هنتكلم عن بعض التركات لعمل فيديو احترافي، والتركات دي بتفيد المدرسين ومنشئ المحتوى بحيث ان هو يعمل فيديو احترافي بيجذب المشاهد وبتخليه بيستمع للفيديو من اول ثانية لاخر ثانية. اول التركات دي لو انت محتاج وانت بتشرح تأكد على معلومة معينة او تحط خط تحت معلومة او تضع دايرة على كلمة معينة، نعملها ازاي؟ اول حاجة كده تعالوا نكتب جملة ونبدأ نعلم عليها. ممكن نكتب مثلا جملة الجملة الاسمية تتكون من ركنين، ونحاول نخلي لونها مثلا اللون الأحمر ونقول له موافق. بعد كده عايزين نكتب كمان جملة تاني، المبتدأ والخبر، نبدأ نديها لون تاني وليكن اللون ده ونقول موافق. كده انت عندك جملة زي كده وعايز تبدأ انك انت مثلا تحط خط او تحط دايرة على اي كلمة في الجملة دي. طبعا اول حاجة نثبت الكاميرا على الوضع ده، ونيجي مثلا عايزين نحط دايرة، فهتروح مثلا هنا وتكتب في السيرش سيركل، او لو انت استخدمتها قبل كده تلاقيها موجودة عندك زي دي كده. تبدأ انك انت ايه تحددها، مثلا عايز تحط انت على المبتدأ تبدأ تخليها شكلها بيضاوي كده شوية وتخليها بالمنظر ده. نبدأ بقى نظبط اللي هو ايه الانيميشن والبوز. هنا مثلا خليها 2 ثانية ونص ونخليها دي نص كده. تيجي بعد كده المبتدأ والخبر خليها هنا 1 ثانية موافق. نيجي هنا لرسمة الدايرة كده كويسة. تعالوا بقى نعمل ايه، نظبط الكاميرا تاني وتعالوا كده نشغل الفيديو من أول. كتب الجملة الاسمية تتكون من ركنين، المبتدأ والخبر، وبدأ يحط دايرة على ايه، على المبتدأ. هلغي بس اللي هو الزوم اند ده كده بس كده. طيب لو فرضا انت محتاج تحط خط معين تحت كلمة الجملة الاسمية تتكون من ركنين، نيجي كده هنا على اضافة صورة وعندك خط زي ده كده اهو، وتبدأ انك انت ايه عايز تحطه تحت الجملة دي كلها اهو. تروح ساحب الخط ومكبره على قد الجملة وتخلي الحجم بتاعه كده ايه مناسب، وتظبط اللي هو الانيميشن بتاعه والترانزيشن والموافق، وتثبت الكاميرا على الوضع ده. وتعالوا كده نعمل ايه بريفيو. حط الدايرة وبدأ يحط الايه الخط. لو خدت بالك انت الخط بدأ يترسم من الشمال لليمين. انت هنا عشان تكتب لغة عربية فانت محتاج تخلي الخط بقى ايه كمنطقية العرض يجي من اليمين للشمال. هنعملها ازاي دي؟ خش كده على ايه تعديل من جوه. احيانا هنا بتلاقي هنا في جملة كده بيحدد لك اتجاه الرسم او اتجاه الكتابة، مثلا ليفت تو رايت او رايت تو ليفت. هنا للاسف الرسمة دي مش موجودة. فهنعمل ايه؟ عادي نرجع خالص للرسمة ونيجي بقى من السهم ده واروح لافف الرسمة الناحية ايه الناحية التانية ونبدأ ايه نظبطها. طب انت حاولت تظبطها بقى بالماوس ما ظبطتش معاك، تعمل ايه؟ تروح داخل على الرسمة تاني من جوه هنا وتيجي بقى للروتيت. هي 176، لا نخليها هنا كام؟ الخط المستقيم يعني كأنه زاوية 180. روح ايه مكبر كده 180 بالظبط كده، نشوفها تلاقيها ظبطت معاك بالظبط اهي. لو انت معرفتش تظبطها من الايه بالماوس معاك. تعالوا كده يلا نعمل بريفيو ونشوف كده الرسمة شكلها عامل ازاي. خط الدايرة وادي الخط اترسم من ايه من اليمين لليسار.
طيب واحد تاني بقى عايز برضو نحط خط تاني مثلا تحت كلمة ايه الخبر، ونجيب الخط بقى اللي هو ايه زي زجزاج كده بحيث ان هو كأنه بيأكد على المعلومة دي. اروح هنا برضو لادراك صورة، ممكن هو الخط اهو موجود، لو فرضا انت عايز تجيبه فتروح داخل على السيرش وكاتب كلمة ايه لاين LINE، طبعا هنا باللغة الانجليزية زي ما اتفقنا LINE، وتقول له ايه سيرش. هيبدأ طبعا يحمل معاك، تبدأ انت بقى تدور في الخطوط دي لايه الخط اللي انت عايزه. طبعا في كذا نمط من انماط الخطوط، عندك حاجة زي كده، عندك خط مثلا زي نقط، عندك مثلا خطين زي كده، خط واحد زي ما احنا ايه شفناه. بنبدأ ندور بقى على الخط اللي هو الزجزاج ده، في خط زي ده كمان، في حاجة تانية كمان ايه بحيث تخلي كأنك انت بالفعل مدرس بيشرح على السبورة بالظبط، او لو انت منشئ محتوى بتأكد على معلومة ايه معينة. نبدأ ايه ادور في الحاجات دي كلها انماط خطوط. الخط ده تختاره جابه لك هنا، عايز بقى تظبطه تحت الايه تحت الخبر، تيجي بقى ايه وتصغر المسافة بتاعته كده، وتحاول انك انت ايه تصغر السمك بتاعه وتحطه تحت كلمة الايه الخبر، واظبط الكاميرا على الوضع ده، ونقول هنا ايه بريفيو. على كده نكرر. شفت بقى زي ما احنا قلنا هو جابها لك هنا من اليسار لليمين، عايز تعدلها تيجي هنا على الخط وتروح ايه لافف الدايره بتاعتك كده ايه وتظبطها كده كويس، وتعمل بريفيو تاني اهو. بدأ يجيبها لك من اليمين لليسار عشان انت بتشرح لغه ايه لغه عربيه. لو لغه انجليزيه بقى تخليها من اليسار للايه اليمين. كده احنا اتعلمنا ازاي ان انا لو عايز احط خط تحت جمله، عايز احط دايره، عايز احط ايه خط زجزاج كده بحيث اكد على معلومه. طب لو انت عايز تغير لون الخط مفيش مشكله، تيجي على الخط كده وتخش جوه على الاعدادات، وتيجي هنا فول كلر تختار اللي هي شيل اوت، هيفتح لك بقى الالوان، تختار اللون اللي انت ايه عايز، وليكن اللون ده، وتقول له موافق، اصبح باللون الاحمر. الدايره نفس النظام، الخط الكبير ده برده نفس الايه نفس النظام. تمام كده. طيب لو عايز بقى انت ايه في حاجه مهمه هنا بقى، انت الصفحه بتاعتك كده او الشاشه اللي قدامك خلاص اتملت وعايز تنقل على الصفحه اللي بعدها، عادي جدا بتيجي في اي حته فاضيه كده وتروح ضاغط بالماوس وتسحب الشاشه لفوق بالماوس كده لحد ما تجيب الشاشه بيضاء من اولها. طب عايز تسحب جزء وتخلي جزء، مفيش مشكله، اسحب كده واسيب الجمله كده وابدا اكمل ايه اكمل تحت. طب انت سحبتها لتحت، لو واحد يقول لك انا عايز اسحب الصفحه بتاعتك ناحيه الايه اليسار، اسحبها كده. طب عايز اسحبها ناحيه الايه اليمين، اسحبها كده، وهكذا. وحسب السحبه اللي انت بتسحبها تتحرك معاك وانت بتعمل الايه الفيديو. فتعالوا مثلا نسحبها نص سحبه كده لايه لفوق. نيجي بقى لبعض مدرسين الرياضيات يقول لك انا عايز اكتب كسر مثلا زي ما نقول مثلا 1/4 او مثلا 3/7، اكتبها ازاي؟ طبعا لو انت جيت كتبتها من الكيبورد هتكتب لك 3 وتعمل لك السلاش اللي هي الشرطه المايله وبعدين 4 أو 7. لا احنا عايزين بقى نكتبها في شكل الكسر عادي جدا. نيجي هنا عادي للكتابه او للبرنامج الانكسكيب واكتب 3 واقول موافق، كتب لك 3 صح كده. عايزين بقى نجيب اللي هي ايه شرطه الكسر اللي هي زي الشرطه دي، ممكن اخدها كوبي اهي واقول له بيست وابدا انزل بيها ايه تحت كده، ونصغر الايه الخط بتاعك عادي جدا اهو، ونجيبها تحت الايه تحت التلاتة المنظر ده. طيب نسحب بقى الخط بقى نجيبه ايه بعد رقم 3. بعد كده نكتب رقم كام، مثلا نقول رقم 7، يبقى الكسر بتاعنا 3 على ايه على 7، واخد ال7 واحطها تحت الايه تحت الكسر، ونبدا نظبط الكاميرا على الكسر ده كده، الغيه واظبط الكاميرا على الوضع الجديد. طبعا نتاكد بس من التوقيتات، طبعا زي ما احنا قلنا ممكن في بوكس خارجي بدل ما هو عاملها لك 4 اظن كويسه جدا. البوز ماشي، الترانزيشن ممكن اخليها ايه اخليها 0 انك انت في نفس المشهد هو. نيجي بقى للكسر نخليها هنا ايه الرسمه الانيميشن 1، والبوز والترانزيشن هنخليها برضو ايه 0. نيجي بعد كده لل7 الانيميشن
الانيميشن 4/10 والبوست 5/10 والترانزيشن خليها 1 مفيش مشكلة عشان دي آخر حاجة في الرسمة. هنظبط الكاميرا تاني ونعمل بريفيو ونبدأ نجربه ونشوف. سحب اهو لفوق زي ما انت عايز 3 وبعدين ايه 3/7. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نكتب الايه الكسر. طيب لو انت مثلا مدرس مثلا وبتشرح مثلا وعايز تشاور على خريطة، مثلا لو انت مدرس دراسات اجتماعية وبتشرح على خريطة، او لو انت مدرس علوم وعندك مثلا رسم جهاز هضمي وعايز بقى انك انت ايه تشاور على الرسم ده وانت بتشرح، نعملها ازاي؟ عادي جدا، هجيب الخريطة الاول. طبعا هنا ايه ادراج صورة. طبعا في الغالب انت الخريطة بتكون منزلها عندك على الجهاز، فهتقول له ماي ايمج وفروم ماي كمبيوتر، وتبدا تروح مثلا خريطة زي دي كده اهو، وتبدا تنزلها عندك على الشاشة بتاعتك وتقول موافق. ادي خريطة زي دي، طبعا بتكبرها وتصورها حسب ما انت ايه حسب طريقة الشرح بتاعتك. طبعا هنا منطقية العرض بتاعة الخريطة زي دي طبعا ما ينفعش ان احنا نرسمها بقى. منطقية العرض بتقول لك انك انت ايه تعمل لها موف ان وتجيبها مثلا بقى حسب الاتجاه اللي انت عايزها ايه تخش منه على الشاشة. وممكن تختار زي ما احنا قلنا الايد اللي هي لها ايه لها صباعين وتقول موافق. وتعالوا كده ايه ونثبت الكاميرا، ما ننساش الكاميرا اهم حاجة. وتعالوا كده ايه نشوف العرض بتاعها. خد بالك هنا الشاشة بقى اتسحبت المرة دي كده وجاب لك الايه ادي الخريطة اهي. طيب عايزين بقى نشاور على اي معلومة جوه الخريطة، مثلا لو عايزين نشاور مثلا على الحدود الغربية لمصر او الحدود الجنوبية او الحدود الشمالية او الايه او الشرقية، عايز مثلا تشاور ايه بقى؟ ممكن سهم، مفيش مشكلة. تعالوا كده نجيب ايه ادراج سهم، اقول سيرش هنا كده واقول كلمة ايه كلمة لاين. طبعا ساعات هو بياخد معاك وقت بس كده عشان ممكن يكون النت عندك ضعيف شوية ولا حاجة، فبياخد معاك ايه وقت في التحميل، او ساعات اللي هو برنامج الفيديو سكراب بيهنج معاك فبياخد ايه فبياخد وقت. طب تعالوا كده نشوف ممكن نكون احنا استخدمنا السهم ده قبل كده. شوف كده سهم نكون استخدمناه. السهم ده مثلا انا عايز اشاور على الخريطة، سهم زي ده كده اهو. نبدأ نحدد ايه السهم بتاعنا واقول مثلا هنا اهو واشاور على مين؟ على حاجة زي دي كده. نظبط اللي هو ايه الانيميشن 1 والترانزيشن مظبوطة كده. اثبت الكاميرا واقول له هنا ايه بريفيو، يبدأ يرسم لك ويشاور لك على مين الخريطة. طبعا ده بيكون بالتنسيق مع الصوت بتاعك وانت بتقول ان الحدود الغربية لجمهورية مصر العربية هي دولة ليبيا، يبدأ السهم بقى ايه يترسم معانا. طب انا مش عايز احط سهم، انا عايز احط دايرة، مش مشكلة. ادراج صورة واختار الدايرة ونحطها مثلا المرة دي على الحدود اللي هي ايه الجنوبية لمصر، ونحطها كده على دولة الايه دولة السودان، ونخلي لونها مثلا لون مختلف وليكن هنقول بقى هنا ايش الاوت. نبدأ مثلا نختار اللون مثلا هنقول الاحمر واقول موافق. ونبدأ كده ايه نعمل بريفيو، هتلاقيها اترسمت على الطاولة. نسينا نحط الكاميرا، فهرجع تاني على الوضع اهو نصغرها كده على وضع 100%، وابدأ اجيب الشاشة كده ونحاول ان احنا نكبرها شوية كده كويس اهو، ونثبت الدايرة على وضع الكاميرا ده كده، ونبدأ نعمل بريفيو تاني. حط لك دايرة على ايه على السودان. طب انت عايز تحط دايرة والدايرة تبدأ تتحرك معاك مثلا من نحطها مثلا الاول على محافظة الاقصر ثم بعد كده تطلع على اسيوط ثم المنيا وهكذا، مفيش مشكلة عادي جدا. نحط الدايرة ونعمل حركة المر. تعال نحط دايرة تاني اهي، هناخد الدايرة دي برضو اهي ونحطها المرة دي على محافظة مثلا وليكن هنقول أسوان. تمام كده. طيب نظبط الكاميرا بعد كده ايه اخد نسخة كوبي واطلع مثلا احطها على اسيوط
نسخة تانية وعايزين نحطها مثلا على كوبي، ونسخة تانية على ايه، على اسكندرية. كده يبقى انا حطينا دواير على 3 محافظات. عايز بقى الدايرة بتبدأ ايه، تظهر وتختفي عادي جدا. احنا بدأنا من اول الرسمة دي. طبعا هنظبط الترانزيشن بتاعها مظبوط كده، واروح بقى لتاني دايرة ادخل عليها واختار الحركة هنا ايه، مورف من ايه بقى، لا من الدايرة الاخيرة، من اخر حاجة. نختار بقى من اخر حاجة، وانا عايز طبعا الدايرة تبدأ تختفي، فايه اعلم صح على كلير ان، ونظبط الوقت بتاعها. طبعا كل ما كان الوقت صغير كل ما كانت الحركة ايه، بسرعة. عايز تظهر الحركة وهي بتتحرك من دايرة لدايرة، تخلي بقى الوقت هنا ايه، بدل ما هي 0 تخليها 1 مثلا ثانية و1 ثانية. نقول موافق. تعالوا كده نظبط بس الكاميرا الأول على الوضع ده كده، ونبدأ نعمل بريفيو ونشوف الدنيا هتمشي ازاي. البريفيو من أول الدايرة دي كده، علم على السودان، بعد كده راح لأسوان، بعد كده ايه الدايرة اختفت من أسوان راحت لإيه، لأسيوط. بعد كده من أسيوط تروح لمين، اسكندرية. نيجي لآخر واحدة، نخلي الحركة هنا مورف، ومن آخر من آخر واحدة، ونخلي طب نزود بقى الوقت كده ونشوف ازاي بتتحرك كده اهو، خليها مثلا ثانيتين، وتعالى كده نشوف الدنيا هتمشي ازاي، ونعمل بريفيو برضو من الدايرة دي. راح لأسوان، بعد كده انتقلت الدايرة. شوف بقى مشيت ازاي بسهولة. عايز تخليها بتنط نط كده، تيجي على الوقت بتاعها بدل ما هي الانيميشن 2، لا نخليها ايه 0، والترانزيشن برضو 0، ونسيب البوز زي ما هي عادي جدا، ونقول هنا ايه البريفيو من الدايرة دي. بص كده نط على طول من اسيوط لاسكندرية. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نجيب خريطة او رسم توضيح، ونبدأ نحط عليه ايه دوائر او حاجة معينة، او نشاور على حاجة معينة في الرسم. طب لو انت بقى مدرس علوم وعايز تجيب مثلا صورة جهاز هضمي وتشرح عليه، مفيش مشكلة، ادراج صورة. طبعا الصورة بتكون عندك على الجهاز، تقول فروم ماي كمبيوتر، وتاخد مثلا صورة الجهاز زي ده، الجهاز الهضمي. موافق. عايز تحطها في الشاشة لوحدها، تسحب كده ايه لفوق، وتنزل الرسمة بتاعتك لتحت اهي بالمنظر ده كده. عايزين بقى ايه منطقة العرض برضو ايه، ان الصورة هنا ما تترسمش، تتحرك هنا ايه موف ان. خش كده على اعدادات الرسمة، بدل ما هي درون خليها موف ان، وتتحرك من الاتجاه ده، ونختار الايد اللي هي ايه لها صباعين، ونقول ايه موافق موافق، ونثبت الكاميرا، ونعمل بريفيو على الرسمة دي كده اهو، جات لك بالمنظر ده. طيب انت عايز بقى تشاور مثلا على الكبد، يبقى انت هتطلع سهل عادي جدا. هنجيب هنا الخط لاين، طبعا احنا استخدمنا خط قبل كده، وليكن الخط ده المرة دي، ونبدأ ان انا ايه اظبطه كده، نظبط بس الايه، ونسحبه كده، واقول ادي الايه، وعايز اكتب كلمة كده. المرة دي بقى احنا مش هنكتب على الايه اللي هو البرنامج نفسه، نرجع بقى للانكسكيب كده ايه كمراجعة عليه. ادي الانكسكيب، الخط طبعا زي ما احنا اتفقنا ازاي بننزله، وتختار الخط اللي انت عايزه. طبعا اول ما تيجي تكتب بتضغط على علامة الايه وجنبها الخط الصغير الاخضر ده، وتبدأ تكتب كلمة الايه الكبد. وطبعا تضغط على السهم ده، ثم على بيس او مسار، وتختار اول اختيار، وتحفظها عندك في الايه على الجهاز، وهتختارها تكتب كلمة هنا ايه اسم الرسمة بس الكبد، عشان لما تيجي ايه تختارها، وتروح رايح على البرنامج بتاعك وتعمل ادراج فروم ماي كمبيوتر، وهتلاقي ايه الكبد اهي، وتبدأ تصغرها وتحطها هنا اهي. تمام كده. طيب نثبت الكاميرا على الوضع ده كده، ونعمل بريفيو. ادي الرسمة بدأت تيجي اهي، خط الايه الخط شاور عليها، كتب كلمة الايه الكبد، وهكذا. طيب لو انت مثلا مدرس وبتشرح من المذكرة بتاعتك او من الكتاب الخارجي، وجايب منه سؤال وعايز تعمل فيديو كده حل على الاسئلة، او تحل التدريبات ازاي، فطبعا بتجيب الصورة بتاعت المذكرة بتاعتك، او مثلا صورة الكتاب الخارجي، طبعا بتكون حاططها عندك على الجهاز، وتقول فروم ماي كمبيوتر، وناخد مثلا صورة زي دي كده مثلا.
وتقول له موافق. نزلت الصورة دي. طبعا هنا ايه دي فيها كذا ايه كذا سؤال، فتبدأ انت تكبر. عايز بقى تظبط مثلا على السؤال الاول فقط لا غير، او السؤال التاني اللي هو بتاع صح او خطأ، عادي جدا ممكن تكبر الزوم هنا على بحيث تظهر لك السؤال مين. كبر الزوم اهو ويظهر لك بداية السؤال ده كده. تقول لي طب مش ظاهر ايه علامة الصح والخطأ؟ نصغر الرسم من الجناب كده. يبقى احنا كبرنا الزوم وهنثبت الكاميرا على الوضع ده كده. طيب انت عايز بقى تحط علامة ايه؟ اول سؤال اهو قريته مثلا وعايز تحط علامة صح، خش على ادراك صورة واجيب اللي هي علامة اقول سيرش هنا واكتب كلمة ايه؟ كلمة رايت RIGHT، يحمل معاك هنا صورة علامة الصح والايه. تبدأ انت بقى تدور على علامة الايه؟ الرايت وتشوفها. طبعا لا علامة الصح دي طبعا مش هتنفع معاه، انت عاوز علامة صح لوحدها كده. فتبدأ تدور هنا ايه لحد ما تصل للعلامة اللي انت ايه اللي انت محتاجها. اهي ممكن ناخد العلامة زي دي كده وتصغر، تبدأ تحطها مثلا هنا كده. ثبت اهم حاجة الكاميرا على الوضع ده. تعالوا كده نبدأ نعمل الريفيو من اول صورة الاسئلة دي. طب عايز تحط علامة خطأ الاكس وقول له سيرش، ممكن تختار العلامة دي او اي علامة تانية. ممكن تختار العلامة زي دي كده مثلا وتبدأ تصغرها تحطها في المكان ده مثلا على السؤال التاني، وتثبت الكاميرا اهم حاجة وتعمل ريفيو صح. بعد كده علامة الخط. طيب لو هنيجي مثلا سؤال زي السؤال هنا بيقول لك ثالثا اذكر مثالا لما ياتي، وقال لك هنا جزيء مركب يتكون من ذرتين غير متماثلتين. انا طبعا مش متخصص فممكن نقول مثلا الاكسجين. طبعا عايز اكتب كلمه الاكسجين، اروح للكتابه هنا بقى واكتب كلمه الاكسجين، نخلي مثلا لونها باللون الاحمر ونقول ايه موافق. تبدأ تيجي في المكان ده وتصغرها وتحطها هنا بحيث انه تثبت الكاميرا على الوضع ده كده. يبدأ يعرض لك ادي الايه الشاشة وكتب لك كلمة الايه الاكسجين. نيجي بعد كده لو عندك مثلا بتحل اسئلة اختيار من ايه من متعدد، هنجيب كده ايه بعض الاسئلة اختيار من متعدد، وليكن مذكرة زي المذكرة دي كده اهو. هنا جت الايه نغير بقى الشاشة المرة دي، نسحب الناحية دي كده وابدأ اسحب الشاشة بتاعتي وادي الايه الاسئلة اهي. ده هنا اسئلة اختيار من متعدد، وليكن مثلا الاجابة عندنا عند التقاء الهواء الساخن بالهواء البارد، اللي بيحصل على ما اظن متهيألي ان الهواء البارد بينزل لايه لاسفل والهواء الساخن بيتصاعد لأعلى، فإذا يتصاعد الهواء الساخن لأعلى. وإذا الإجابة الصح هي أول اختيار. عايزين نحط عليها إيه؟ دايرة، مفيش مشكلة، أو نحط تحتها الخط اللي هو الزجزاج. تعالوا كده نجرب نحط الخط، إدراج الصورة ونختار الخط ده ونروح نظبطها كده إيه تحت الإجابة دي كده، ونبدأ نثبت الكاميرا. وتعالوا كده نعمل بريفيو. خلاص كده. عايز تحط دايره مفيش مشكله، نجيب دايره زي دي كده اهو، نبدا ان احنا نظبطها على قد الاختيار بالظبط، وليكن مثلا الاختيار التاني اهو، ونثبت الكاميرا في الوضع ده. اهم حاجه الكاميرا، ما ننساش الكاميرا. وتعالى نعمل بريفيو من الوضع ده كده. حط الخط اهو، بعد كده هيحط الايه الدايره على الاجابه الايه الصحيحه.
الحاجة اللي بعد كده لو انت محتاج تحط مثلا صورة متحركة، يعني انت عايز تحط صورة ايه، حاجة بتتحرك، يبقى انت في اللحظة دي بقى هتحتاج صور اللي هي الجي اي اف. طب الجي اي اف طبعا موجودة عندك على البرنامج، ادراك صورة، واروح هنا بقى للكاتيجوري بتاعت مكتبة الفيديو سكرايب، وهتدور على حاجة اسمها الجي اي اف اهي، الجي اي اف اونلاين. اختار منهم اي صورة، هتلاقيها صورة هنا ايه متحركة. ما لقيتش الصورة اللي انت محتاجها، هتخش على جوجل وتكتب هنا ايه جي اي اف، وتجيب اي صورة شخص او اي حاجة بتتحرك وتحطها عندك على الايه، على الجهاز. طب تعالوا كده نشوف اي حاجة من دول. ناخد بس صورة ايه معبرة مثلا، وليكن تعالوا نجرب العين دي كده اهي. العين دي موجودة اهي، هنثبت الكاميرا في الوضع ده. تعالوا نعمل كده بريفيو، بص بتتحرك ازاي. طيب تعالوا كده نخش على اعدادات الصورة دي كده من جوه، في اعداد مهم هنا، في وضع حاجة هنا اسمها بلاي بالنسبة للايه، للصور المتحركة. لو انت علمت عليها بتفضل العينين بتتحرك معاك حتى لو انت بترسم رسمة تانية. تعالوا كده نجيب اي صورة تانية اهي، ناخد ادراج اي صورة تانية مثلا من الصور دي، وليكن مثلا كلمة الكبد اهي اهو. واحنا بنكتب في الكبد هتلاقي برضو العين بايه بتتحرك. تعالوا كده نجرب من اول هنا اهو، ادي العين بتتحرك، هيبدأ يكتب في الكبد اهو، وهو بيكتب برضو العين بايه بتتحرك، مفيهاش اي مشكلة. نيجي بعد كده بقى لو انت مثلا محتاج تحط مثلا كذا رسمة جنب بعضهم او كذا رقم او اي حاجة، كذا حاجة عاوز تحطهم جنب بعض، عادي جدا. بتروح عندك على البرنامج وتعمل سيرش، وتبدأ مثلا لو هتدور على مربع، لو انت مش عارف زي ما احنا قلنا مربع باللغة الانجليزية، بتروح على جوجل وتقول له هنا ايه مربع، هيقول لك سكوير، تروح واخدها كوبي ورايح على البرنامج في السيرش وتقول له ايه بيست، وتقول له ايه ابدأ سيرش. هيجيب لك هنا صور مربعات، هنبدأ ان احنا ايه نضيفهم للبرنامج. طبعا هنا بيبدأ يعرض لك المربعات بقى، بتختار المربع المناسب، وليكن مثلا نختار المربع ده كده. عايز بقى انت تعرض منه اكتر من شكل جنب بعض كده، فبتقول هنا ايه، تبدأ تقول مثلا كوبي بيست، كوبي وبيست، كذا نسخة اهي، كوبي وبيست. طب عايز بقى تظبط المربعات دي بحيث ان هما ايه يبانوا كأنهم كلهم مظبوطين بالمسطرة. في عندك مسطرة فوق اهي، بتنزلها كده وتبدأ تظبط عليها الايه المربعات دي. ادي هنا اهو، تظبط عليها المربع ده بحيث يبقى كلهم بسوا ايه بسوا بعض. عايز طفي عندك المسطرة تجيبها تاني اهي، تظبط على الجزء اللي تحت. طبعا ممكن انا كمان بستفيد من الخطوط دي، لو انت مدرس مثلا او بتدرس الخط، تبدأ تجهز تعمل مثلا اللي هو كراسة الخط العربي، خطوط زي كده اهي، وتخليها ايه مثلا، وتبدأ تكتب عليها بقى باللغة العربية، وبتحدد مثلا الايه الحروف اللي هي فوق السطر واللي تحت الايه اللي تحت السطر. ممكن كمان عليها تكتب حروف لغة انجليزية، وبتتعلم الكتابة على اللغة الايه الانجليزية من خلال المسطرة دي. في عندنا كمان لو انت مدرس لغة عربية وعايز بتشرح مثلا حصة نحو، او كتبت جملة وعايز تشكلها، تكتب الجملة دي بالتشكيل ازاي. طبعا احنا عندنا هنا في بعض المواقع بتشكل الكلمات او الجمل، وموقع هو مميز جدا اسمه مشكال. بتكتب هنا الجملة اللي انت محتاج انك انت تشكلها، وليكن هنقول مثلا التلميذ مثلا مجتهد، وهتقول له ايه ابدأ شكل، تشكيل. كتب لك التلميذ ايه مجتهد، وحط لك عليها التشكيل وبالالوان كمان. بتبدأ انت بقى تروح مختار الجملة دي، وتبدأ تروح انت ايه عامل لها بيست، وتحدد زي ما احنا اتفقنا،
وعلى بيس او مسار، وتختار اول اختيار وتبدأ تحفظها عندك على الجهاز، وتكتب هنا التلميذ، وتبدأ تعمل لها ادراج عندك على البرنامج. هتلاقيها اهي موجودة كلمة الايه التلميذ، تقول له ايه جات لك اهي بالتشكيل ايه بالتشكيل بتاعها. خلاص. طبعا هنا بتثبت الكاميرا عليها، تبدأ ايه تعرضها كده مع بعض اهي التلميذ مجتهد، كتبها لك بالتشكيل. طيب لو انت بقى كتبت جملة زي كده بقى ومحتاج بقى تمسحها وتظهر الحركة منطقية، بنمسحها ازاي؟ بنجيب هنا اي ورقة بيضة او ورقة بلانك. طبعا انت هنا في البرنامج بتحاول تدور على ورقة بلانك ما بتلاقيش، فبنجيبها ازاي؟ بتروح على برنامج اللي هو الرسام. خلاص، برنامج الرسام بيفتح لك صفحة بيضة زي كده عادي جدا اهي. تروح رايح على سيلكت ومختار اي جزء ابيض زي كده هنا، وتقول له ايه كات، وتقول له هنا نيو دونت هنا سيف، تعمل هنا بيست، وتبدأ تصغر الورقة دي على قد ايه زي ما انت محتاجها، او تخليها بالحجم ده مفيش مشكلة، وتقول له هنا ايه على الكرسي هنا. خلاص، وتبدأ تعمل لها ادراج فروم ماي كمبيوتر، وهي تاخد ادي الورقة الجزء الابيض ده وتحطها على الايه على الرسمة بتاعتك اهي. خلاص كده على المكان اللي انت عايز تمسحه، وتروح رايح هنا مختار بقى نوع هنا الحركة بقى، هتختارها اللي هي ايه تدراو عادي جدا، ولكن تختار الايد اللي هي فيها استيكة اللي هي الايد دي، تقول له موافق، وتحاول بقى تزود الوقت بتاعها بس عشان نشوف هنا طبيعة الحركة، ونبدأ نشغل من اول هنا اهو. تثبت بس الكاميرا الاول ونقول له بلاي، بدأ يمسحها لك اهي كأنها باينة منطقية جدا، كأنه بيمسح حاجة عادي خالص. طيب لو مثلا انت بتكتب على خلفية مثلا، هنقول هنا هنلون الخلفية بتاعت الكتابة، وليكن هنخليها باللون نختار مثلا وليكن اللون ده. خلاص، هتلاقي هنا ايه الورقة اصبح لونها ايه لونها مختلف. طبعا الكلام ليه مش ظاهر هنا؟ عشان الكلام جاي ورا اللون، فانت كده حطيت ايه فوق اللون اهو. تمام كده. عايزين بقى نمسح، لما تحط انت ورق خلفيه بيضه زي كده اصبحت ايه باينه بقى شكلها، فانت بتضطر بقى بتلون الخلفيه البيضه دي. بنلونها ازاي؟ نيجي عليها كده ونختار هنا ايه شيل اوت، تختار هنا ايه نفس درجه اللون اهي، وليكن اللون ده اصبحت باللون الازرق اهي، وتبدا انك انت ايه خلاص كده. طبعا انت شايف الدرجة مش مناسبة، فانت تحاول انك انت ايه تغير في درجة اللون، وليكن ناخد الدرجة دي مثلا اهي نفس الدرجة بالظبط، وتبدأ هنا ايه تختار نفس الحركة زي ما احنا قلنا درو، والايد هتختار اللي هي الايد اللي عليها ايه استيكة، وتقول له موافق، وتبدأ تثبت الكاميرا على الوضع ده، وتقول هنا ايه ادي الكتابة اهي كتبها. بعد كده انت عايز ايه عايز تمسحها عادي جدا. تمام كده. طيب نرجع بقى نرجع الشاشة تاني بقى للون الابيض. لو انت بقى عايز تضيف خاصة لو انت مدرس رياضيات مثلا، عندك بوكس كده وفيه مربعات وعايز تلون المربعات دي عادي جدا، فتختار مثلا البوكس اللي هو زي ده كده. طبعا هنغير هنا ايه بس الشاشة، وانت عايز البوكس بقى ده تملاه بمربعات مثلا صغيرة عادي جدا. بتعمل سيرش من المربع الكبير ده عادي جدا، بتعمل نسخة كوبي من المربع الكبير ده اهو، وتبدأ انك انت ايه تصغرها بالحجم اللي انت ايه عايزه، وتحط المربعات كده جنب بعض. اختار نسخة كوبي وبيست اهي، كوبي وبيست، وتبدأ تحط المربعات دي جنب ايه جنب بعضها، كوبي وبيست اهي.
اخر حاجه نسخه كوبي وبيست. طبعا انا بعمل كوبي وبيست من لوحه المفاتيح، انت ممكن تعمل كوبي من هنا وبيست من هنا، مفيش مشكله. خلاص، عايز بقى تظبط بحيث يبقى المربعات دي على قدها، تبدا انك انت تصغر هنا ظبطت كده معاك، تطلع بدي فوق شويه. عايز بقى تلون اي مربع فيهم جدا، هتجيب الخلفيه البيضاء اللي احنا قلناها قبل كده اهو، الخلفيه البيضاء اللي هي دي، هتقول فروم ماي كمبيوتر وتختار اللي هي اللي بلانك دي كده اهو، اصبحت عندك موجوده باللون الابيض. انت عاوز بقى تخلي لونها مثلا، هتلون المربعات دي باللون الاصفر، تروح داخل على على الحاجه دي كده، وتبدا تختار شيل اوت، تختار اللون اللي انت عاوز تلون بيه مثلا وليكن اللون الاصفر، وتقول له موافق. تمام كده كده هو عملها لك باللون الاصفر. طبعا ما تنساش انك انت تحطها في اخر اخر حاجه وتبدا تصغرها على حسب المربع اللي انت عايزه اهي. عايز بقى تلون حاجه تانية، تروح واخدها بقى نسخه كوبي وبيست وتحطها مثلا هنا. تمام كده. ثبت طبعا الكاميرا على الاوضاع اللي احنا عملناها دي كلها اهي على الصور دي، وتبدا تقول له بريفيو كده هنا الغي الوضع القديم وثبت الوضع الجديد، وانا عاوز يبدا يشغلها مثلا من الوضع ده. رسم المربعات اهي، لونها ولون المربع التاني، وتختار اللون بقى اللي انت عايزه. برضو ممكن مثلا بتلاقي في بعض الفيديوهات لو انت منشئ محتوى خاص، طب مثلا عايز تخلي الشاشه بتاعتك بدل ما هي بيضه كده، عايز تخليها لها حدود في نهايه الصفحه، مفيش مشكله. تروح مختار مثلا شكل صفحه، هنا احنا مختارين اللي هو الحجم بتاع الفيديو اللي هو 16:9 اللي هو حجم اليوتيوب. تروح انت طبعا دي مناسبه لرسمه المستطيل، تروح رايح على السيرش ومختار مستطيل، سيرش. تختار بقى هنا مستطيل بقى مناسب، ممكن مثلا تختار المستطيل ده كويس. تمام كده، وتبدأ تروح انت مكبر المستطيل بحيث ان هو لو انت شايف الحدود بتاعته كبيرة ممكن نلغيه بقى ونختار حاجة تانية. نلغي كده ونختار ريكتانجل تاني، نقول هنا ريكتانجل اهي واقول له سيرش. اختار اي رسمة بقى يكون الحدود بتاعتها بسيطة. ممكن الرسمة دي الحد بتاعها مش كبير قوي، تبدأ انك انت تكبرها كده وتبدأ تظبط. زي كأنك انت سطرت الصفحة بتاعتك. طبعا احنا هنا كبرنا بس الشاشة شوية او كبرت مننا قوي تبدأ انت تظبطها بس اول مرة، وبعد كده تعملها كوبي وبيست. ظبطناها كده كويس. عايز بقى انت لما تضيف عليها كتابة او تلون الخلفية مش عايزها تتحرك مكانها، تيجي زي ما احنا قلنا على الرسمة كده وتروح حاطط قافل الاف ده كده. انت بقى مهد كده مش هيتحرك معاك المربع، بتحرك الشاشه كلها. عايز بقى تلون بقى الخلفيه، عايز تسيبها كده زي ما يكون، عايز مثلا تلون عادي جدا، تيجي بقى على البوكس ده تختار بقى شيل اوت، يبقى انت كده مثلا وتخلي الصفحه مثلا وليكن باللون ده. طبعا هنا حدد لك الحدود. تمام. عايز بقى تخلي الخلفيه كلها او ترجع اللون ده عادي جدا اهو، تعمل تراجع خطوه رجعت لك باللون الاسود. عايز بقى تلون الخلفيه مفيش مشكله، تختار بقى انت هنا ممكن اللون ده هنا من الخلفيه وتقول له موافق، وتبدا تكتب بقى على على الخلفيه اللي زي دي. وبكده يبقى احنا انتهينا من محاضره النهارده. يا رب تكون عجبتكم واستفدتم منها.
حاول بقى تطبق التريكات دي حسب بقى التخصص بتاعك، سواء اذا كنت انت مدرس او لو انت منشئ محتوى، لحد ما تبقى محترف في استخدام الوايت بورد انيميشن. والسلام عليكم.